ليس هناك قصة شعر واحدة تتناسب مع شكل الجميع، فهي كالملابس لديها أشكال ومقاسات مختلفة، وكل منا يختار الذي يناسبه. ولكن هناك فرق بين اختيار ملابسك الخاصة وقصة شعرك، لأنك لا تستطيع أن تخلع قصة شعرك بعد يوم شاق في الخارج، فهي ملازمة لك، لذا يجب عليك أن تختارها بعناية شديدة حتى تشعر بالراحة معها. وذلك السبب الأساسي الذي يدفعك إلى التروي كثيرا قبل الجلوس عند الحلاق. ويجب أن تتعرف على قصات التي تتلائم مع شكل وجهك، ولا بد أن تعلم أن خصلة واحدة قد تشكل فارقا في شكل الحلاقة المناسبة لوجهك. وهذا أعزائي ما سوف نتحدث عنه في هذا الفيديو. حسنا، تابعونا بعد الفاصل. السلام عليكم أعزائي الكرام، مرحبا بكم في قناتي. أتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية. إذا أعجبكم محتوى القناة لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة وفعلوا جرس التنبيهات لكي يصلكم الجديد. حسنا، أول شيء عليك القيام به قبل اختيار قصة الشعر المناسبة لك، وهو معرفة ما هو شكل وجهك بالتحديد. وهذا الأمر يتم باستخدام وسيلة لقيس وجهك مثل شريط القياس، ومن ثم قم بتسجيل القياسات التالية. أول شيء وهو قياس الجبين، وهذا من خلال قياس المسافة بين أعلى زاوية الحاجب الأيمن وأعلى زاوية الحاجب الأيسر. ثانيا قياس عظمة الخد، قم بقياس عظمة خدك من خلال قياس مسافة بين الجزء الخارجي للعين اليمنى حتى الجزء الخارجي للعين اليسرى. ثالثا قياس الفك، من خلال قياس المنطقة التي توجد بين طرف ذقنك حتى الطرف الآخر. رابعا قياس طول الوجه، يتم قياس طول الوجه من خلال قياس المسافة بين بداية منتصف الشعر على الجبين حتى طرف ذقنك. وبعد أن تتمكن من أخذ المقاسات السابق ذكرها وتتأكد منها الأربعة، قم بمقارنة العناصر التالية لتتعرف على شكل وجهك. الوجه البيضاوي يتميز بأن مقاس طول الوجه أكبر من مقاس عظمة الخد، وقياس الجبين أكبر من مقاس الفك. الوجه المربع تكون كافة قياسات الوجه متساوية إلى حد كبير، بمعنى الطول نفس قياس العرض تقريبا. الوجه المستطيل يتميز هذا الوجه بأن مقاس طول الوجه هو الأكبر، بينما مقاس الفك وعظمة الخد والجبين متشابهين. الوجه المستدير أو الدائري، مقاس عظمة الخد وطول الوجه متماثلان، وهما أكبر من مقاس الفك والجبين، وهما أيضا لهما نفس المقاس. الوجه الماسي، قياس الوجه بالترتيب التنازلي من الأكبر للأصغر، عظام الخد ثم مقاس الجبين ثم الفك وفي النهاية الذقن المدبب. الوجه القلب، مقاس الجبهة أكبر من مقاس عظمة الخد والفك والذقن مدبب. الوجه المثلث، مقاس عظمة الخد أكبر من مقاس الجبهة. إذن وبمجرد أن تتمكن أخي من تحديد شكل وجهك، نقدم لك الآن عدة نصائح من طرف كبار حلاقي الشعر في لندن حول اختيار الصحيح لقصات الشعر حسب شكل وجهك. يعد الوجه البيضاوي هو الشكل المثالي للوجه النسائي، ولكنه ليس الشكل المثالي بالنسبة للرجال، ولكنه شكل جيد لتجربة عدة قصات متنوعة للشعر. لهذا فأنت محظوظ أيها الرجل، لأن الخيارات أمامك كثيرة، ولكن يجدر الذكر إلى أن هناك بعض النصائح الهامة التي تساعدك على النجاح في اختيار غرة الشعر المناسبة لوجهك وتحسين شكل وجهك البيضاوي، وهي أن توزع شعرك على جبينك بشكل متناسق من أجل زيادة بعض الحجم بأعلى الوجه، وهو ما يؤكد عليه خبير التجميل ستيليوس نيكولاو، والذي يقول إن قصة الشعر التي تناسب الوجه البيضاوي أكثر هي الكلاسيكي من الجانبين والظهر، وتكون أطول في قمة الرأس وتأتي بسوالف جانبية. وعليك أيضا التخلص من اللحية، فستكون ليس بحاجة إلى شعر الوجه لتملأ المزيد من الأماكن. الوجه المربع، لا يختلف هذا الشكل كثيرا من الوجه البيضاوي، حيث يعتبر النوعان مثالين لصاحبهما، حيث يتيحان له المزيد من خيارات قصات الشعر، سواء تلك القصيرة أو الطويلة أو الحديثة أو الكلاسيكية. فيما يجب عليك الأخذ بعين الاعتبار بعض النصائح التي قدمها الخبير جيمي ستيفنز،
حيث أنه إذا ما كانت خصلة شعرك أقصر كلما بدت ملامح وجهك المربع أكثر بروزا، الأمر الذي لن يخدم مظهرك تماما، فيما يمكن أن تعتمد على الحلاقة الكلاسيكية الأكثر أناقة التي تجعل من شكل وجهك المربع أفضل. ويمكن عمل طبقات شعر قصيرة وسوالف جانبية مما يعطي حد أكثر للفك، مما يعطيك شكلا لائقا ولكن دون تغيير كامل لشكلك. الوجه المستطيل ويعد أطول أشكال الوجه، ومقاسه يتوسط بين الشكل المربع والشكل البيضاوي، ولكن يلزمه قصة شعر مسقولة وغير مرتفعة حتى لا يظهر الوجه أطول مما هو عليه. ويفسر نيكولاو أن الوجه المستطيل بالفعل يبدو طويل، لهذا يجب عدم جعل الجانبين قصيرين للغاية وعدم اختيار قصة شعر مرفوعة إلى الأعلى. بينما يقترح خبير الشعر العالمي آدم برادلي اللحية الكاملة لا تضفي أي أناقة على الوجه المستطيل سوى أنها تعمل على إطالة الوجه، لهذا بدل ذلك جرب أن تطيل شعر الوجه على جانبي الوجه حتى وصوله إلى اللحية القصيرة. ويتميز هذا الأسلوب بأنه يملأ أي ثغرات توجد في الوجه. الوجه المستدير يتميز بأنه دائري ولا يوجد به زوايا أو خطوط حادة وواضحة، وهذا الوجه لا بد له من قصة شعر تحدده جيدا وتعطيه لمسات ووضوح. وبحسب ما أكده جيمي ستيفنز بأن الوجوه الدائرية في حاجة إلى حيل لتعطيها وضوحا وزوايا وهمية، ويمكن استخدام قصة الشعر المرتفعة من الأعلى ومسطحة من الجانبين بالإضافة إلى الحواف الجانبية. وأكد ستيفنز أن الزوايا المربعة بمنطقة الشعر العليا يمكنها أن تزيد الحواف الجانبية، واللحية المربعة تحدد الذقن بوضوح أكثر وتعطي الفك مظهرا أكثر أناقة. الوجه الماسي يتميز هذا الوجه بأن منطقة الذقن والحاجبين ضيقة بينما منطقة الخدين عريضة، والوجه الماسة يعتبر من بين أشكال الوجوه النادرة، وهذا لأنه يحتوي على مميزات تجعله يشبه رسمة الماسة. وكما يقول الخبير جيمي ستيفنز أن تسريحات الشعر التي تعطي عرضا أكثر على منطقة الجبهة ومنطقة الذقن تعد الحل المثالي لصاحب الوجه الألماسي. والشكل المنسدل على الجبين يعطي إضافة إلى الجبهة، بينما القصة التي تنطوي على دس الشعر الطويل خلف الأذنين تعمل على إبراز شكل الوجه الماسة. وعلى الرغم من ذلك لا يجب أن تجعل الجوانب قصيرة للغاية، وهذا بسبب أن عظمة الخد عريضة، ولأن قصة الشعر القصيرة من الجوانب لن تفيدك في شيء سوى أنها تجعل شكل أذنيك أكبر حجما. هذا الوجه يحتاج إلى طبقات شعر وخطوط أكثر نعومة لأنها تعمل على تلطيف مظهر هذا الوجه. قم بتجربة شعر ممسوح من الجوانب، وإذا أردت أن تضفي حجم على الذقن الضيق يمكنك إنشاء لحية خفيفة. الوجه القلب يتميز بأن الجبهة عريضة ويضيق تدريجيا حتى منطقة الذقن الصغيرة مثل وجهي أنا. وهناك بعض الحيل الذكية التي قام باختبارها كبراء تصفيف الشعر لتجعل هذا الوجه أكثر جمالا وأناقة. وينصح ستيفنز بضرورة تجنب عمل قصة شعر منخفضة جدا وليس لها ارتفاع، لأنه بدوره سيبرز عرض الجبين وضيق منطقة الذقن أكثر. ويقول أن قصة الشعر متوسط الطول هي الأمثل والأكثر فعالية لهذا الشكل. وستايل الشعر المتوسط الطول والطويل يجعل شكل الوجه القلب رقيق ولطيف، بالإضافة إلى أنها تضفي رقة على الجبهة القوية التي تأخذ شكل القلب. ويجب العلم أن شعر الوجه أيضا هو مفتاح الحل لشكل هذا الوجه، فهو يحسن كثيرا من مظهر هذا الوجه، وهو يضفي بعض الحجم على منطقة الفك والذقن الذي يفتقر إليه كلا منهما. ويقول الخبير برادي كما هو الحال مع الوجه الماسة، اللحية تكسب منطقة الذقن بعض الحجم مثل حجم الجبهة إلى حد ما وأضيق من محيط الرأس. الوجه المثلث بسبب الجبهة الضيقة والفك العريض يجب حل عكس الوجه القلب، بمعنى أنه يحتاج أن يعطي حجم الجبهة أكثر من الفك لأنها كبيرة بما يكفي ولا تحتاج إلى حجم أكبر. فهناك نمط واحد هو الذي يجدي نفعا مع هذا الوجه، وهو كما ذكره جيمي ستيفنز قصة شعر طويلة والجانبين يمتد كلا منهما توازيا مع طول الأنف، تضيق عرض الفك إلى حد ما. وبالنسبة لمنطقة اللحية من الأفضل أن تكون خفيفة
ولكن في الواقع عند النظر إلى مظهر الفك في هذه الحالة يجب حلاقة الذقن تماما. إذا يمكننا القول أن كل شخص لديه شكله وطبيعه الخاص الذي يميزه عن غيره، ولكن إذا كان هناك حل ليصبح شكلنا أفضل ونكون راضين عن أنفسنا كليا فلم لا؟ فالتغيير مطلوب. فمن منا لم يقص شعره قصة غير مناسبة لشكل وجهه؟ بالطبع جميعنا مررنا بمثل هذه التجربة، وهذا يتطلب منا أن نعرف أولا ما هو نوع وجهنا وما الذي يتلائم معه من قصات شعر وأشكال لحية مختلفة. حسنا أصدقائي، شاركونا في قسم التعليقات حول هذا الموضوع. أحبائي فضلا وليس أمرا، اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا معنا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات لكي يصلكم الجديد، وإن شاء الله لنا ملتقى في فيديو قادم. دمتم في أمان الله.